السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة الحلقة بتاعتنا مخصصة لآيس كريم دريم. هنعمل آيس كريم فانيليا دريم وآيس كريم مانجا دريم بأسهل طريقة بمكونين بس هنعمل أحلى آيس كريم. هنجيب كده بولة غويطة ونبدأ نسمي الله على بركة الله ونعمل آيس كريم مع بعض. اول حاجه انا معايا الباكت بتاع الايس كريم ده النوع بتاعه نكهه الفانيليا. تمام. طبعا انتي تقدري تستخدمي النكهه اللي تحبيها. طبعا انتوا عارفين ان الايس كريم فيه منه نكهه الفراوله، فيه المانجا، فيه الفانيليا، فيه الشوكولاته. انا النهارده هستخدم معاكم ايس كريم فانيليا وايس كريم مانجا. تمام. ممكن تعملي ميكس خليط بينهم اللي يحبك، يعني اللي تحبيه تقدري تشتغلي بيه عادي، ولو اولادك بيحبوه تقدري تعملوا لهم. طبعا بالنسبه للقوالب اللي انا هستخدمها النهارده في الايس كريم، انا كنت عامله لكم ريفيو مخصص للقوالب بتاعه الايس كريم ديت، تقدروا تخشوا على القناه وهتلاقوها ان شاء الله. دلوقتي انا حطيت كيس البودر بتاع الايس كريم، وبدات ان ده كوب لبن مثلج. تقدري ان انت تستخدمي لبن مثلج او تستخدمي ميه مثلجه، وتبداي تنزلي حبه حبه كده وتضربي بالمضرب. لكن انا نصيحتي في الوقت دوت ان الايس كريم ما بيبقاش ليه نكهه جميله كده وتحسي ان هو نكهته طبيعيه، غير لما بتستخدمي فيه اللبن طبعا بيديله نكهه، بصي يعني طعم ومذاق جميل جدا، هيعجب اولادك جدا. لكن طبعا الميه بيبقى طبعا بيبقى طعمه حلو كل حاجه، لكن ما بيبقاش طبعا زي طعم اللبن ابدا. استخدمي لبن مثلج، هيديكي نتيجه ممتازه، وهيديكي الخليط يتقل معاكي بكل سهوله، مش هياخد وقت خالص. تبداي تضربي بقى كده بالمضرب لحد مثلا معاكي من 10 دقايق او حاجه، لحد ما تحسي ان القوام بتاعه بدا يبقى كريمي كده، يتقل معاكي زي ما انتوا شايفين في البوله. انا هم مقربه لكم الكاميرا عشان تشوفوا، شايفين الخليط بدا ان هو يتهز معايا بصعوبه، ده معناه ان الخليط بدا يمتزج ويتقل معايا ويديني النتيجه الممتازه. طبعا نصيحتي كمان برضو ان انت لما تيجي تعملي الايس كريم دوت ابعدي خالص عن الوقت الحر، لان الوقت الحر بيخلي الايس كريم ما يتقلش معاكي بسهوله، ويبقى صعب ان هو يتقل معاكي، لان طبعا الحر بيسيح الحاجات ديت، مش بيخليه يتقل معاكي خالص. اهو زي ما انتوا شايفين انا بدات اهو اضرب جامد، خلاص الخليط انا حاساه في ايدي ان هو بدا يتقل ويديني القوام الممتاز. طبعا ما تكتريش عن كوبايه لبن مثلج عشان يديكي قوام كويس، عشان لو كترتي في اللبن او الميه عن الكوبايه، الكيس باكت من الايس كريم دريم بياخد معاكي مج واحد بس لبن مثلج. تمام. طيب الخطوه اللي بعد كده، بعد ما خلاص خلصت خلط فيه لمده 10 دقايق، انا حضرت هنا معاه ده صوص شوكولاته. طبعا صوص شوكولاته انا عملت صوص الشوكولاته، وده طبعا القوالب اللي احنا هنعمل فيها صوص الشوكولاته انا عملته معاكم في كذا حلقه قبل كده، وبرضه هقولك برضه احنا بنعمله ازاي. صوص الشوكولاته دي عباره عن شوكولاته خام خالص، ببشرها كده بالمبشره. تمام. وبحطها في طبق او بوله فوق حله، وتبدا ان هي تسيح معاكي فوق بخار الميه. خلاص انا هنا بقى شلت الغطا بتاع القوالب، هبدا كده اسكب جوه القوالب بتاعه الايس كريم. انا هحط كميه صغيره خالص، مش هحط كميه كبيره. طيب فايده الشوكولاته دي ايه؟ انتوا عارفين الشوكولاته اللي بتبقى على الايس كريم ستيك من بره ديت، هي دي الشوكولاته اللي احنا بنلاقيها، وبتلاقي كمان تحت في الستيك من تحت في قطعه شوكولاته كده بتبقى من تحت. هي دي الطريقه، وهو ده اللي احنا هنعمله النهارده. طب هنعملها ازاي يا شوق؟ هوريكم. بصوا، شايفين الخطوة دي مهمة جدا. انا هنا بعمل ايه؟ انا هنا بحرك الشوكولاتة في كل قوالب الاستيك، بحيث ان القالب نفسه من جوه يكون مغلف بالشوكولاتة. لما نيجي نحط فيه الايس كريم من جوه، تبقى طبقة الشوكولاتة هي غلفت الايس كريم من بره. تمام كده. شايفين انا كده بحاول ان انا اجيب الشوكولاته في كل القالب من جوه، ما اسيبش اي حته مش مغلفه. اي حته زي ما انتم شايفين اهو في على الحرف لسه ما اتعملش، لا هستمر في التقليب واستمر. زي ما انتم شايفين اهو الشوكولاته بتتدحرج معايا جوه القالب زي ما انتم شايفين اهو. طبعا وفي الاخر خالص بينزل بقايا الصوص بتاع الشوكولاته ده، بيكون لك قطعه من الشوكولاته من تحت. لما بتيجي تاكل الايس كريم بتلاقي حرفها في الشوكولاته كده ناشفه، بتبقى جميله قوي. زي ما انتوا شايفين اهو انا مستمريه في تقليب الشوكولاته. انا عايزه كل الحروف وعايزه كل الحواف وعايزه كل الجوانب تبقى مليانه بالشوكولاته. زي ما انتوا شايفين النتيجه ممتازه ازاي.
كل القوالب معايا اتملت اهي بالشوكولاته. مفيش ابسط ولا اسهل من كده. احنا يعتبر عملنا الايس كريم بمكونين فقط، الشوكولاته واللبن، تمام، وطبعا بودره الايس كريم. يعني مفيش اسهل ولا ابسط من كده. طبعا الايس كريم دوت اولادك هيحبوه جدا في الحر. انت عاملاه بايدك بمكونات انت واثقه منها. اللبن طبيعي طبعا، ومعاكي الشوكولاته اهو عاملاها باعمال ايديكي، ويا دوبك انت اشتريتي فقط باكيت الايس كريم من بره. عايزه اقولك على حاجه كمان، ان باكيت الايس كريم لما تشتريه وتبداي تعملي فيه في القوالب ديت، ما شاء الله باكيت بيكفي القوالب ديت، لان القوالب دي حجمها صغير من جوه، فالباكيت الواحد بيكفي معاكي ويفيد كمان. تمام. بعد ما خلاص اتاكدت ان الشوكولاته كلها يعني شكلها بقى كويس ومنتظم جوه، وخدت كل الحروف بتاعه القالب، هبدا بقى ان انا احط كده بشكل منتظم كميه من الايس كريم. انا اهو بحط ايس كريم فانيليا. تقدري بقى في الوقت دوت تحطي ايس كريم فانيليا بس، تقدري تحطي نص فانيليا ونص مثلا مانجا، او نص فانيليا ونص فراوله. هم هيطلع لك من تحت نص ونص، فاهماني؟ طبعا النكهه دي والمذاق ده اللي رايحك. انا بديك الفكره والطريقه واللمسه والتاتش دي بتاعتك انتي. تمام. وتبداي بقى ان انتي تحطي تملي كل القوالب بتاعه الايس كريم بنفس الشكل كده. طبعا ما فيش ابسط ولا اسهل من كده. في 5 دقايق ممكن لو انتي اشتريتي كمان 2 قالب من دول او 3 قوالب، هتعملي اكبر كميه في وقت قصير جدا. 5 دقايق هتكوني مخلصه كل الكميه ديت. لو اول مره تشوفي قناه مطبخ شوق، ما تنسيش تنزلي على طول تشتركي فيها وتفعلي الجرس على الكل حتى يصلك اشعار بكل وصفات قناه مطبخ شوق. ولو دخلت صفحتي فيها هتلاقي وصفات كتير جدا باسلوب سهل ومبسط ومكونات بسيطه على قد ايدك، ان شاء الله تنور رضاكم واعجابكم. زي ما انتوا شايفينه. بصوا بقى الخطوه ديت مهمه جدا. لازم تنزلي كده الايس كريم، تخبطي كده خبطتين بحيث ان الشكل ينضبط معاكي، وتبقى القالب كله متساوي وينزل ويديكي نفس الشكل، ويبقى كل القالب معاكي مليان. بصوا انا اهو سويت اللي كان فاضي شويه، سويته وظبطته، وبعد كده خبطته خبطتين. شايفين بسم الله ما شاء الله الكيس الباكت بتاع الايس كريم كفى معايا القالب كله وفاض كمان معايا زي ما انتوا شايفين اهو. تمام كده انا خلصت كده الخطوه بتاعتي. الخطوه بقى اللي بعد كده مفيش ابسط من كده. هنجيب الغطا بقى بتاع الغطشان بتاعه القوالب، نبدا زي ما انتوا شايفين الغطشان اهي فيها عصايه بتاعه الاستيك بلاستيك، وليها غطا من فوق سيليكون. طبعا الحاجات دي كلها بتتفك وتتركب وتتغسل، سهله جدا الصراحه في الاستخدام. تبداي بقى ان انت تقفلي كده القوالب بالشكل دوت، يعني تقفلي عليها كويس جدا، تتاكدي ان هي بقت محكمه الغلق وتقفليها. طيب النصيحه بتاعتي بقى في الوقت دوت يا بنات، اخر نصيحه في الوصفه بتاعتنا، لازم تحطيها في درجه حراره منخفضه جدا. يعني لازم الفريزر بتاعك يكون بيجمد جامد ويتلج جامد، لان لو مش بيتلج جامد الايس كريم بتاعك مش هيتماسك ومش هيطلع القوام اللي احنا بنشوفه في المحلات. احطه بقى في التلاجة، وتاني يوم بكره ان شاء الله لما احس ان هو جامد معايا اوريكم النتيجه بتاعته بقت عامله ازاي. شايفين؟ هم دول اللي انا لحقتهم لكم من اولادي الصراحه. اول ما طلعته عجبهم جدا ورضاهم. شايفين متماسك ازاي؟ احلى من اللي احنا نشتريه من بره 100 مره. يا رب يكون الفيديو عجبكم ونال رضاكم. بحبكم في الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.